بالحلقة الجاية حاولت جهدي ارجع لاقي الاشياء يلي كنت احبها بنيكولاس. معقول أنا تترك جوزها؟ عندي اعذار قد ما بدك حتى اتركها، خصوصا انه علاقتنا انتزعت على الاخر بالفترة الماضية. قلوب تائهة، من الاثنين للسبت 6 المساء على الجديد.